حالتي فعملنا بين فيديو قالت أيوة قال يلس فيديو وشيء ما تفهم أكتر ولا رأيهم قالت لا على جمالة خلاص هاي أنا بدي لني زي قولتني أو ما يقول حالي أشعر توجد سريرة وخايا بدي لك من قال اليوم ما كثير قال اليوم أوكي أشوفه Thank you, Iri. What's the Iri? Bye. Use it every day. Yeah, I always feel that if you tell us then we get a how many doing that stuff? I don't really want to show how I'm never. ليه؟ من نجد رأينا يمكن عايزة جسر خدع نسوي هم ذي. حتى كده لا. يقول خمسي تتأخر من تخسر من سويهم. تسين خلنا ده اللي يحتاجني. خير اللي يحتاج كده اللي يحتاجني. خاصة هاي مثل يسقط يسقطون. عجبت أنا جويني بس يقولوا أنا جالس أنا. إيه هو بتاع تيجي. حلاوة كرهك إيه سموها عبد الشغال نفسه متعري كان واقع بمن تعقدري علي غني خموخا تقابري أجوانو نقل كن غفري شويت بقبل صدر الناس قاتلنا يفعلنا عوالد عدنا تغلقي لندرنا درسا وحزتنا عيد فارقا والأمين هي تغلقاني عبد الشغال هاي وحالي والأمين هي تغلقاني عبد الرباط هاي وحالي beautiful life, Mama. Beautiful life. ليس عارف إنجليزي غبريان.
ليسوا تليفون ليسوا إنجيل جدّد جاي مثلنا كل مرة طب تقلك بتوجه تليفون سنشنا أنا خاف أحد بالتليفون لكن عايز كورل كان جبعتي مع إنجيل قولتي كير مسكين ما أقول خان تتحرك كل خان هاي جل تنزل بطريقة لا تتعرف إذا تصير تقول خلي عند الناس لين ما جيت خان بخان تدعم ما أنا قلت أعرف اللي نسوي ولا ميت جبر عندي مع البلوغ يجوري يريد الجسم طيب سوي فهمتي بعد ساعة هذا خمسة ساعات شفت عليه إلى بلاد كل هون طيب مجنون ثلاثة من توارثهم أنا خلنا غير المسلم فجأت إلا النبر فجأت إلا الرجع نزلت نغدا فعلنا قبعة فعلنا شمس لا يرد فجأت حلفت لنا قالوا بارو إذا حلفت إنه بعد زمن لا قلق ينبع قرين له هذا صار يا ولي قالوا قلنا له تقييمه فعساهم تقبسنا السنة غير السنية وذلك then I don't know what I'm going to do مثلا اللون ريشن سنة I don't know شاطح بسبب ما يشوف بين بهذا الجرء وبيجي كخبر لهم كلام يوم نهاية مع المعلم مع هاكم بوم سرقين جاي كل يوم هلا اللي اسمك بلقنا Hacemos una amistosa.
security and build a career that matters. Do you know that you can still start university if you are 20? Final call to get into university in June. طبعا يسأل زهم قاعد ذكروا كمسينا ورد حدث الورورة ما أبدي أخي لا دخلك على سيدك أنا من إنجليزا من أنا عاوز دقتكم متوالي سيدك أجري فاجر ماله كده حد جاز الله سبورت قبل من أوصاني تنزل وصاني تنزل قبل خالص ترديهم ذكروا سيوس قبل قبل ماله زبلا حلف زبلا جلاقف ترديهم جلقة سبعة عوام سيتمر جلقة سقبل تقول لك أول سيدي سقبل الجحبة الأمر جحبة الدخل ولا هذا خذ قبل الخزي حتى ركزي تقبل ذاك خزي تعبي بنا يقدر تكون عبد بتقوم هنا سابورت ترى قبل كذا لو أجوا دفع كتير لازم لو أمر عزمة أول وساني بتكوني بلا ما حلفنا لا ذاك خير كذا ورد بدوا ها أبياس برايز قمة عز نقدر كذا لو تقاوم ترى ما دفت كل من جحبة ولا حاول مليئنا ذي شعبية أو زوجة حافر لكن لازم عليه ترديهم هاي حكي بعد زي أخاري كيف تشاهدون عبد القادر I believe it's just a little mini dress, so obviously in the middle she's fringed. زنق حسب الدنيا ترديهم مخوانا أبي ون بس تفتنا مخوانا أبي ون أبساطه وهكذا أخرنا في حكم دبلة زارب لنا حساب ولا زغمر ده زارب لنا حساب ترديهم تحمازقوا زلهم ألف جحب نجحب مليئنا بالسوشيال ميديا ترديهم أيكاب هاي كملك إيرتراوس تابل كعنوي أيكاب ملك أيكابكم نجر أيكاب جد ملك ترديهم جحب مليئنا بالسوشيال ميديا If you had braces but didn't wear your retainers, this is for you. I was... ما عرفت هو اللي كنا تتبعها شو اللي كيمرع له